تريسكي 2-0. يا رب. خليني اشرح لكم كيف قدرت احصل هذا ال jet ski ب0 يورو. كنت عم بتمشى على البحر ولا بالصدفة لقيت محل ببيع jet ski يات، فرحت سألته هذا السؤال. اسمعوا شو سألته. حالك عامل ايه؟ الحمد، مصري. نعم، عم بصور، مو عندك من لا لا عادي، ما عنديش مشكلة. انا لاعب خفة يد، بعمل خدعة بصرية، فعندي عرض بسيط لك، بدك توافق ما بدك ما توافق، في امكاني اعمل لك خدعة بصرية بالمقابل اخذ ربع ساعة بال jet ski اذا ما عندك مانع. ما عنديش مشكلة. والله؟ والله احنا والله. بنشجع المواهب يعني. بجد؟ ربنا يخليك. حرفيا الدموع طلعت من عيوني. هذا كلياته قديش سعره عند الزلمه؟ الربع ساعة تقريبا 250، واذا جيتوا قلتوا له من طرفي بيساوي لكم اياها تقريبا 200. كانوا مخربطين من شوية. دلوقتي الكروت كلياتها ستة. شوف اذا بعمل بس 1 2 3 وبقسم الكروت، الكروت تبعتي حترجع كروت طبيعية ما فيها اي حاجة. خدعة صعبة الصراحة، صعبة عليا قوي. ما فيش. في اسعار special لكل المتابعين بتوعك، خصم 25%. اوفتي، 25%؟ لكل المتابعين بتوعك.